بقول لك يا عشر. ايه يا حبيبي؟ خلي بالك انا راح اصلي وراك. خلاص متاخرش عشان اروح اصلي وراك. ماشي. النهارده الساعة كام؟ 10؟ خلاص اخلص شغل وادي لك. يا اشرف عامل ايه؟ تيمو فين؟ استنى خالد خليك معايا، تيمو راح يصلي والله. تمام. على كده بقى اشرف تيمو بيديك يوميه كويسه؟ الحمد لله. مش هما 70 جنيه برضو؟ رضا الحمد لله. طب واللي يكسبك 50,000 جنيه في يوميه؟ 50,000 جنيه؟ ايه ده على كتفك يا عم؟ بس بشرط تكون حلال مش حرام. اذا كان عادي ما تقلقش. بص يا عم، تيمو طالب بضاعة من المصنع شغال فيه، وفي اليوم ده هكون انا مندوب الشحن. تمام؟ تمام، اذا كان تيمو معايا في الحوار ده يبقى انا مطمن. ومين جاب سيره تيمو دلوقتي؟ فتح مخك معاه شويه. بقول لك بضاعه وانت اللي بتستلم البضاعه. ما بقتش فاهم حاجه، وضح لقطه. هوضح لك. في وسط البضاعه هيكون في صندوق، هتخليه معاك يومين واجي استلمه منك واديك 50,000 جنيه. صندوق. بس استنى، حسك عينك تيمو يعرف اي حاجه؟ ليه ما يعرفش؟ مش البضاعه بتاعته داخله مكانه؟ يا عم قلت لك فتح مخك معاه شويه، ده انت اللي بتستلم البضاعه. قلت لك. طب اطلع بره. يا رجاله بتخنوا ولا ايه؟ انا تقول كنت بتخانق عشان يوسف عايز. انا هقول لك انا كنت عايز ايه. الواد اللي انت ممنوع شغلك ومحلك ده كان عايزني احط لك حاجه شمال في البضاعه اللي جالك بره، بس انا وقفت له. ما حصلش. بس الدوشة دي ده كداب. مش عايز اسمع صوتك خالص. هو انت ما بيكفكش اللي انا بعمله معاك؟ وكمان بتقول لي كلام عايز ده كدب بيه صاحب عمري واصدقك انت؟ والله ما حصل، وربنا يعلم معزتك عندي عامله ازاي، وليك فضل عليا كمان، وقسما بالله اللي هو بيقوله ده كده. لا يا لما بصيت شاطر يا لا، فاكر نفسك هتاكلني من الدمعتين اللي انت نزلتهم دول؟ انا عايزك تطلع بره دلوقتي حالا. تيمو اشرف مظلوم. مظلوم ازاي؟ هو بيكلمنا عشان حجز الكوره ما قفلش معاه المكالمه، وانا سجلت المكالمه ودي حته منها. ومين جاب سيره تيمو دلوقتي؟ بقول لك بضاعه وانت اللي بتستلمها، وحلال عليك يا عم ال 50,000 جنيه. انت ازاي لك تطلع بالوساخه والكزاره دي كلها؟ ده اللي قاعد معايا اقل منك صان العيش والملح، وانت اللي بقول عليك صاحبي وعشره عمري ما يهونش عليك العيش والملح. انا عايزك تطلع بره. اطلع بره. خايف عليا؟ لا انا مش زعلان، بس عايز اقول لك على حاجه يا تيمو. في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بيقول ايه؟ اتقوا الظلم فان الظلم ظلمات يوم القيامه، فبلاش تظلم حد.